السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفو كيفاش يتصايب البوبلي بوستاج. دونك البوبلي بوستاج هو واحد الطريقه تترولي بها بين واحد دوكيمون وورد وواحد لاباز دو دوني تكون عندك في الاكسل. بحال دابا عندي واحد لاباز دو دوني ديال واحد لي كليون اللي هما هادو. هنا عندي واحد 6 وعندي واحد دوكيمون واحد لا لتر اللي نصيفط عليهم في راس العام. مثلا انا اجونس بين نشكرهم فيها. دونك عوض ما دير كل لتر بوحدها وتكتب فيها السميه ديال الكليون دونك تدير واحد لا غولاسيون بين هاد الدوكيمون وهاد لا باز دو دوني. دونك هاد لا باز دو دوني دونك هنا بعدا هنا ام. دونك هنا ام خص يكون ام بوين. دونك غندير ريشيرش رومبلاسي غنرومبلاسي ام باغ ام بوين. دونك غندير رومبلاسي تو، ولكن الا درت رومبلاسي تو شوفوا شنو غيوقع، تيترومبلاساو حتى هاد لي ام. دونك ندير انولي، ندير رومبلاسي. كاين هنا واحد توتاليتي دو كونتوني رومبلاسي تو. دونك هنا ولات ام بوين. دونك البوبلي بوستاج غنمشي لهاد لا لتر، غنجي دونك تنجي لهاد البوبلي بوستاج، لهاد لونغلي بوبلي بوستاج، تنسيليكسيوني واحد لا ليست اكزيستونت اللي هي هاديك لا باز دو دوني اللي كاينه في اكسل. دونك تندير utiliser une liste، تنمشي تنقلب عليها فين نحطها. انا حاطها هنايا هي بيدي، تندير اوفغيغ. دونك اوفغيغ تيقول لي واش هاد لا فوي بي دي 1، تنقول ليه اوكي. لا فوي بي دي 1 اللي هي هادي. دونك الى اون فوا تناجوتيها تمشي هنا انسيري ان شون. دونك هنا تلقى هادوك لي كولون اللي كاين عندي في لا باز دو دوني في الاكسل. دونك هنايا تندير هنايا سيفيليتي، تندير اسباس، ندير هنا لو نون، ندير هنا برينون، نرجع للسطر، ندير هنايا كود بوستال، ندير اسباس، ندير لا فيل، نرجع للسطر، ندير هنا الايميل. هنا الشيخ غندير هنا سيفيليتي سباس، ندير هنا لو نون، ندير هنا لو برينون. دونك سي فاسيل. دونك هنا اون فوا تندير ابيرسو كيبانو ليا هادوك اللي عندي في لاباز دو دوني ديالي. اون فوا تندوز هو الاولاني مسيو علاوي عادل، هما داك لي دوني اللي كاينين عندي في هاد لاباز دو دوني. هو علاوي عادل مراكش، الكود بوستال، الايميل ديالو. تندوز تاني تيخرج لي التاني مدام ادريسي هدى، تالت مادموزيل شادلي، وغادي مسيو بن شرقي، خامس. ولكن هنا كما تنشوفوا هنايا كاين واحد مثلا هنا الشيخ مسيو مزيانه، ولكن فاش تنجي لهاد مادموزيل ومدام تلقى الشيخ. دونك هنا شنو غندير انايا؟ كاين هنا واحد غنسوبريمي انا هاد الشيخ وغنديرها كونديسيوني. دونك تمشي لهنا الريغل، كاين واحد سي الوغ سينون، ندير اوكي. تنقول سيفيليتي الى ايغال ا ام بوين. اش نكتب ليا الشيخ كاينه ما كايناش ام بوين يعني مدام ولا مادموزيل، كتب ليا بحال هكا. دونك اوكي نديرها ميم مثال. دونك هادي مدام. دونك نرجع للبوبلي بوستاج ونرجع لو ان، ها هو كتبات ديال مسيو، ديال مدام، مادموزيل، مسيو. دونك لا ميم شوز هنايا فيي كذا. nous espérons pouvoir toujours vous compter parmi nos meilleurs clients. هنا ديما تلقى هاد لا فورمول ديال فيي اغري مدام مسيو. دونك هنايا هاد مدام مسيو غادي نحيدو، وغندير هنايا حتى هي نفس لا ريغل سي الوغ لا سيفيليتي ايغال
ام بوان دير ليا مسيو، سينون دير ليا مدام. ندير اوكي، ندير لها حتى هي نفس الفورما ديال باش ليكريتور. دونك ملي كملت البوبلي بوستاج ديالي هنا باش نافيشيهم كاملين و باش نامبريميهم، نمشي هنايا تيرميني اي فيزيوني، تندير موديفي دي دوكيمون انديفيدويل، تندير تو كاع لي دوكيمون، تندير اوكي. دونك هنايا هما تكرياو كاملين، هاو علاوي باش نهبط، هاو تيبان الاخرين اللي تحت منه. دونك هنا نصغر يبانو كاع دوك لي باج كاملين، واحد جوج تلاتة ربعة خمسة، و تندير لهم امبريمي. دونك بهاد الطريقة تنكون درت ليزون بين لا باز دو دوني و بين هاد لا ليتر اللي في الولد.